السلام عليكم. بغيت غير نعرف انا هادوك الناس اللي كيهضروا بسميت 300 الف تقريبا ديال الاساتذه، والنظام الاساسي كان مجحف لرجال التعليم اللي هما الاساتذة اللي هما في الميدان. ملي كنجيو نسولو اغلبية الاساتذة كيقول لك ما بقيتش نخارط مده سنة، سنتين، 3 سنوات، حيت شحال هادي. ربي على من نتوما كاين دابا كاين كتهضروا، على من كتنوبوا؟ راه هادشي ما بقيناش فاهمين. راه خاصها تكون شرعية لهادشي كامل. راه خاصكم تحينوا اللوائح ديالكم السادات النقابيين باش نعرفوا بانه شكون اللي باقي معاكم وشحال من واحد باقي معاكم، لان كنعرفوا هو اللي ما جددش الانخراط راه ماشي معاكم. تحية.